ورجعنا تاني مع امل في عرفتي تربي علشان نقول نصايح للامهات في التربيه. ازيك يا امول؟ الحمد لله. عامله ايه؟ كويس. دلوقتي يا امل في مشكله كبيره بتواجه الناس وبعتولي كلهم عليها في الكومنتات، ان معظم الاطفال والمراهقين منعزلين في البيت خالص. ايه الحل؟ بصي يا ولاء، وعشان ماما هي اساس البيت. برضو هتجيبيه على ماما تاني؟ لا، ما انا هقول لك، ما هي ماما دلوقتي بابا بيشتغل، ماما دورها ايه في البيت؟ مش معنى كده ان هي ماما ما تشوفش حياتها برضو. انت كده كل ماما للعيال. لا، بابا وماما يساعدوا بعض ان هما يحطوا قواعد معينه يمشوا عليها. يبقى ماما وبابا. ماشي، بابا وماما لازم يحطوا قواعد في البيت ونكونوا متفقين عليها. ففي وقت للغدا مع بعض، لو في حد اتاخر من افراد البيت لا هنستناه وقت معين. يعني يا ريت نفضي كل اللي احنا بنعمله، اي حاجه مهمه وقت الغدا نتجمع فيه كلنا مع بعض. كفايه وقت الفطار كل واحد في شغله وفي مدرسته، وقت العشاء كل واحد بقى بمذاكرته ولا هينام بدري وحاجه زي كده. فوقت الغدا المفروض الاسره كلها تتجمع. ويوم الجمعة كنا زمان بنروح عند تيتا وجد ونتجمع أسرة حلوة مع بعض. دلوقتي عشان المسافات والمشاغل يا ريت تقعدوا حتى لو نص ساعة أو ساعة تفطروا مع بعض. فطار يوم الجمعة ده مقدس جدا، لازم يرجع تاني في كل البيوت. في الويك اند تتفرجوا على فيلم، طبق فشار يجي في النص. لازم يكون في وقت يجمعكم، مش كل واحد يعمل أي حاجة في الوقت اللي على مزاجه. لازم في وقت معين ده للبيت، والوقت ده مقدس. ما العيال بتيجي من المدرسه تدخل اوضتها على الموبايل لغايه ما انت تخلصي الغدا وتندهي لهم. لا، احنا عايزينهم يخرجوا من ده. ازاي؟ بصي يا ولاء بقى الجديد بقى، كل الولد يجي من المدرسه يروح الدروس يرجع مثلا على النادي او يرجع ياكل. طيب في الجدول ده فين البيت؟ لازم بابا وماما يوسعوا مكان للبيت. وقت البيت ده مقدس. لو هنقلل مثلا هنيجي عن النادي شويه عشان يقعدوا مع بعض، او روحوا معاهم ويتفسحوا ويشجعوا. برافو عليك، ده انت النهارده كنت رهيب. ما هو ده برضو من هيزيد التفاعل في البيت. اللي فهمته يبقى في لغه حوار، يعني لغة حوار ووقت مقدس للبيت، زي وقت الشغل، زي وقت النوم، زي وقت المروح النادي، زي وقت المدرسة. وقت البيت فين؟ وخلي بالك يا ولاء من السكرين تايم، لان كل واحد فينا ليه وقت معين عشان يقعد على الشاشة، ايا كانت هي ايه، تلفزيون، تليفون، تابلت، لابتوب، ايا كان هي ايه الشاشة. يعني اللي فهمته ان نعمل وقت للعيال عشان تقعد تتفرج على التلفزيون. بالظبط. ولينا احنا كمان يا كبار، ما نتفرجش كده طول اليوم. لا مش نتفرج طول اليوم، في وقت معين هنقعد نتجمع فيه، او وقت معين يا ماما تقعدي فيه، او وقت معين يا بابا تقعد فيه، بس ما يزيدش عشان ده بيأثر كمان على الخلايا المخية بتاعتنا والسمع والبصر بتاعنا. طب ما انت ساعات بتفضلي تندهي لهم سيبوا الموبايل وتعالوا، سيبوا الموبايل وتعالوا، ما بيسمعوش الكلام. نغمي في طبقات صوتك، يا احمد سيب اللي في ايدك وتعالى، يا احمد سيب اللي في ايدك وتعالى، يا احمد سيب اللي في ايدك وتعالى. حبيب قلب ماما انا مستنياك في حاجة مهمة جدا مش عارفة اعملها. ايه يا امل احنا هنقول الكلام ده؟ ما تقولهوش ليه يا ولاء؟ ما هو انت قعدتي تناديله 10 مرات وما جاش. طب غيري في طبقات صوتك. حبيب قلب ماما جيتي قلتي له شجعتيه، يلا تعالى في حاجه مهمه انا محتاجاه دلوقتي مش هقدر اعملها. زودت الثقه بنفسه، ده انا الوحيد اللي هعملها. هتقولي الكلام ده لسن 15 سنه؟ السن ده يطفي عليه الراوتر على طول. ماشي يا ولاء يتفق عليه الراوتر يا حبيبتي، ماشي، بس انت عشان تقولي له ان هو يجي لازم يكون في جذب انتباه. ما احنا هنرجع انه ما بيسمعوش الكلام ويعصبونا وينرفزونا. هترجعي ليه؟ ما انت بتشجعي، بتلبي له احتياجاته، شجعتيه، اديتي له حب، حسستيه بالثقه بالنفس، انت ما فيش حد هيعملها غيرك وانا محتاجاك. فانت تفتكري العيال هتسمع الكلام وتسيب الموبايل وتيجي؟ هيسيبه عشان انت حسستيه ان هو راجل البيت واديتي له ثقه بنفسه، وانت مش هتعرفي تعملي الحاجه دي من غيره. في سؤال، بس سؤال، انا لو جيت قلت لك يا ولاء انا محتاجاكي في مهمه جامده جدا مفيش حد تاني هيحلها غيرك، هتجيلي جري ولا لا؟ هجيلك. بالظبط، هما كده. بس انت مش ماما. بصي انت بتتكلمي كلام واقعي وحلو زي الفل، بس احنا كأمهات هنقدر نعمله؟ هتقدري والله. انتوا بتتكلموا في حاجات ماليش اي علاقه بيها دلوقتي. ممكن تسيبوا اللوكيشن وتسيبهولي؟ حاضر يا ماما. بصي يا ولاء كل اللي انا بقوله لك ده هيتوقف على حاجه واحده، اصرار بابا وماما. بييجوا يقولوا لي انا جربت كل حاجه مفيش طريقه نفعت معايا. طب مدتها قد ايه؟ احنا في تعديل السلوك لما بنيجي نعدل اي سلوك بنقعد نكرر نفس السلوك ده من 3 شهور ل6 شهور في نفس الموقف. لو عمل الموقف ده في اي مكان تمام احنا بنسميه تعميم، بنعمل نفس رد الفعل. بابا وماما بيبقوا فاكرين ان هو هيجي عندنا هنديلهم الحل الازلي، معايا عصايه سحريه خلاص هتغير السلوك. لا، الموضوع مش هيخلص من يوم وليله، المفروض في التعود. انا بعيد الموقف مره واثنين وثلاثه ورد فعل هو عشان خاطر السلوك ده ينطفي. اول ما يتحول لعاده
الدنيا هتبقى زي الفل. هتقدر ماما تظبط انفعالاتها وبابا، ويبدا البيت يرجع تاني كويس زي الاول. يعني اللي فهمته منك ان احنا ننده عليهم ونطلب منهم الحاجه مره واثنين وثلاثه، ما نفذوهاش برضو ما نتنرفز بحب. ونستمر بحب وتشجيع. وبحب زي ما امل بتقول، ما نزهقش وما نملش وما نتنرفزش ونزعق. صح كده يا امل؟ خلي بالك طول. بصي يا اختي، انا عارفه ان الغسيل والترويق والمواعيد ما بيخلصوش، بس دول عيالنا هنتعب عشانهم شويه. بصي يا ولاء، تمام انا معاكي في كل حاجه، بس خلي بالك ماما مش هتعرف تعمل اي حاجه من اللي انا قلت لها غير لما تكون نفسيتها كويسه. ده موضوع بقى يطول، عشان نفسيه الام هجيب لكم فيه معيار. بس ما تنسوش لايك وفولو وشير اللي عرفتي تربي. وانتوا كمان ما تنسوش تتابعوا القروبه عشان بتقول نصايح مهمه. وهستناكم تكتبوا لي في التعليقات كل الاسئله اللي انتوا عاوزينها عشان اجيب لكم امل تاني.